مصر أرض العجائب القديمة والثقافة النابضة بالحياة. من الأهرامات العظيمة إلى الأسواق الصاخبة، كل زاوية تحكي قصة. الشوارع مليانة بمناظر وأصوات وروائح الأكل اللذيذ. في كل ركن تجد بائعين يعرضون أطباقهم الشهية. من بين كل الكنوز دي في أكلة بتتميز عن الكل: الكشري. أكلة تجمع بين البساطة والتعقيد في نفس الوقت. سيمفونية من النكهات والمكونات، وشهادة حقيقية على براعة المطبخ المصري. مزيج من الأرز، العدس، المكرونة، والبصل المقرمش. تخيل نفسك ماشي في شارع زحمة في القاهرة وريحة البهارات مالية المكان. كل خطوة تأخذك إلى عالم جديد من الروائح. فجأة تلاقي عربية فول وطعمية. العربية دي مزينة بأطباق ملونة. الألوان تجذبك والروائح تأثر حواسك. بتلاقي الراجل بيحط رز وعدس ومكرونة كتير في طبق. كل مكون له دوره في خلق هذا الطبق الفريد. وبعدين بيحط بصل مقرمش محمر. البصل يضيف قرمشة ونكهة لا تقاوم. وفي الآخر بيحط صلصة طماطم وخل توم. الصلصة تضيف حموضة والخل يضيف نكهة مميزة. ده كشري، قلب وروح أكل الشارع المصري. أكلة تجمع الناس وتروي قصصهم. الكشري أكتر بكتير من مجرد أكلة في مصر. ده رمز ثقافي بيجمع بين مكونات بسيطة زي الرز، العدس، والمكرونة، وبيتحول لوجبة لذيذة ومشبعة. ده رمز للهوية المصرية ومصدر فخر وطني. كل مصري عنده ذكريات مع الأكلة دي، سواء في البيت أو في الشارع. علشان تفهم يعني إيه كشري، لازم تفهم قلب المطبخ المصري. المطبخ اللي بيعتمد على البساطة والإبداع في نفس الوقت. الأكلة المحبوبة دي حلم أي حد بيحب النشويات. بتجمع بين الرز والعدس والمكرونة في تناغم مثالي. بتجمع بين الرز والعدس وبتضيف المكرونة علشان تكمل الطعم، والمكرونة في تناغم مثالي. كل مكون بيكمل التاني وبيخلقوا مع بعض طعم مميز. الأكلة دي بتوري الاستخدام الأمثل للموارد، وبتعكس روح الاقتصاد والإبداع في المطبخ المصري. باستخدام مكونات بسيطة علشان نعمل وجبة لذيذة ومشبعة. البصل، الثوم، والطماطم بيدخلوا في تحضير الصلصة اللي بتدي الأكلة نكهة مميزة. الأكلة دي مش بس وجبة، دي تجربة بتجمع الناس مع بعض وبتخلق ذكريات جميلة. في الشارع أو في البيت، الكشري دايماً بيجمع الناس وبيفكرهم بجمال البساطة وروعة المطبخ المصري. جمال الكشري بيكمن في طبقاته. كل مكون بيضيف نكهته وملمسه الفريد للأكلة. دي أكلة مصنوعة علشان تخلطها، وكل قضمة بتقدم لك مزيج من النكهات. أساس الكشري هو طبقة من الرز. فوق الرز طبقة من العدس الطري بتضيف نكهة قوية وترابية. وبعدين المكرونة، عادة مكرونة قلم أو سباجتي، وبتضيف قرمشة لذيذة للخليط. الكشري أكتر من مجرد أكلة رخيصة وتشبع. ده رمز لكرم الضيافة والسخاء المصري. دي أكلة بتجمع الناس. العائلات والأصدقاء بيتجمعوا حوالين طبق كشري ساخن، وبيشاركوا القصص ويصنعوا الذكريات. من شوارع الأكلات المالحة، هننتقل لجانب أحلى في المطبخ المصري. زي ما الكشري بيرضي الروح، الكنافة ملكة حلويات الشرق بتأثر القلوب. تخيل حلا غني وطعمه لذيذ لدرجة إنه بيدوب في بقك مع كل قضمة. الكنافة مش مجرد حلا، دي تجربة. ده احتفال بالحلاوة وشهادة على فن الحلويات الشرقية. الكنافة مصنوعة من عجينة فيلو مقطعة متبلة بشربات حلو ومغطاة بطبقات من الحشو. أكتر حشو مشهور هو خليط الجبنة الكريمي، بس في أنواع تانية زي المكسرات أو القشطة أو حتى الكريمة الحلوة. العجينة المقطعة هي قلب الكنافة، هي اللي بتدي للحلا قوامه الفريد. العجينة بتتقطع بدقة لخيوط رفيعة وبتكون قاعدة رقيقة وهشة. في مصر، الكنافة أكتر من مجرد حلا، دي جزء أساسي من الاحتفالات والمناسبات. مفيش عزومة رمضان كاملة من غير طبق كنافة. ده رمز للفرح وحلوة لإفطار رمضان وتجمع العائلات. الأفراح
أعياد الميلاد والتجمعات العائلية كلها مناسبات بتكون الكنافة موجودة فيها. ده حلي مصنوع علشان يتشارك ورمز حلو للتجمع والاحتفال. الكشاري والكنافة أكتر من مجرد أكلات، ده إرث طهي بيتوارث من جيل لجيل. ده تذكير بتاريخ مصر الغني وثقافتها المتنوعة. الأكلات دي بتمثل قلب وروح المطبخ المصري. دي شهادة على براعة وإبداع الشعب المصري اللي قدر يصنع روائع طهي باستخدام مكونات بسيطة وطرق قديمة. وإنت بتستمتع بآخر لقمة كشاري أو بتذوق حلاوة الكنافة، إنت مش مجرد بتأكل وجبة أو حلوة، إنت بتتذوق تاريخ مصر العريق. إنت بتنطلق في رحلة طهي عبر الزمن. إنت بتذوق نكهات مصر وبتعيش ثقافتها وبتشعر بروحها وبترتبط بشعبها من خلال حبهم للأكل. كل لقمة بتاخدك في رحلة عبر العصور، من الفراعنة لحد النهاردة. لذلك في المرة الجاية اللي تروح فيها مصر، افتكر إنك مش بس سائح، لكن كمان مستكشف للطعم والتاريخ. خد لحظة علشان تستمتع بهذه الكنوز الطهية. كل طبق بيحكي قصة، وكل نكهة بتفتح باب لعالم جديد. دع نكهات الكشاري والكنافة تأخذك إلى عالم من المتعة الطهية والانغماس الثقافي. استمتع بكل لحظة وكل لقمة وكل تجربة.